السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حاجة مهمة قوي أنا عيني وقعت عليها وحابب إنكم تستفيدوا منها. من ضمن الحاجات اللي كنت بدور عليها كتير وما كنتش لاقيها، وكنت حابب أسأل أهل الخبرة يعني، بس الحمد لله رب العالمين يعني بعد أسبوع من شيلان هم الموضوع عيني وقعت عليها في الكتاب، فحبيت أنقلها لكم للإفادة. طيب إيه هي بقى؟ بقول لك الجواد الغير مؤهل ذهنيا وهو مركوب. يعني في أفعال الخيل بتعملها احنا بنقول دي عادة مع الخيل، هو متعود على كده. لا، أنا بقول إن هو مش متعود، والحمد لله رب العالمين. يعني أنا على المستوى الشخصي ما فيش حصان جاني عنده مشكلة إلا وبفضل الله اتحلت، يعني سواء ما بيقفش عند الركوب، سواء بيتعصب، سواء بيتنرفز في الأرض، سواء يمكن بحكم إن أنا كنت سايس خيل فواصل لهم شويتين. بس خلينا أذكر لكم سريعا الأشياء اللي ممكن تشوفوها مع الخيل وتقولوا إن هو عادته كده، بس هي مش عادته كده. هما بيقولوا هنا الجواد الغير مؤهل ذهنيا وهو مركوب بيعمل إيه بقى؟ الغير مؤهل ذهنيا وهو مركوب، عد معايا يا سيدي. لا يقف أثناء ركوب الفارس. طيب، يعني كل ما الفارس يجي يركبه يتحرك، كل ما الفارس يجي يركبه يتمنع، ما يقفش، كل شوية يروح ويجي يروح ويجي، ما بيستسلمش، يعني مش مطيع. طيب، الغير مؤهل ذهنيا كل حاجة دورت عليها أو بدأت أشوفها في الكتب دايما بيتكلموا عن ذهن الحصان، اشتغلوا على ذهن الحصان قبل جسمه. طيب، لو أنا بقى ما اشتغلتش على ذهن الحصان بيعمل إيه بقى؟ الغير مؤهل ذهنيا لا يقف أثناء ركوب الفارس، لا يقبل المشي. يعني إيه لا يقبل المشي؟ يعني لما تيجي تركبه ما بيقبلش إنه يمشي ووك، بيبقى عايز يطلع تروت. وأظن ناس كتيرة تعرف الكلام ده مع خيل، وأنا شخصيا بيقابلني خيل كتير جدا بالطريقة دي. طيب، ده مش مؤهل ذهنيا، مش عارف هو إيه المطلوب منه. تمام؟ لا يقبل المشي، يرمي رأسه دائما، يرمي راسه. الحصان ده يا كابتن ليه دايما كل شوية يرمي راسه لتحت؟ طيب، حلو كده. يطحن أسنانه، يفضل يعمل كده طول ما هو مركوب، صوت الأسنان اللي بتسمعوه ده. يطحن أسنانه، يضرب شفاه. طيب، كل شوية يضرب شفايفه كده. اللي أنا بقى كنت بدور عليها، شوفوا عشان تعرفوا إن ربنا سبحانه وتعالى لما تشيل هم حاجة ربنا يدي لك 500 ألف حاجة تتعلمها. أنا كنت بدور على حاجة واحدة بس، وكان نفسي عليها على معلومة صحيحة. ليه الخيل، أنا على المستوى الشخصي، ليه الخيل بتطلع لسانها؟ أنا عندي 2-3 خيل، رحت نادي عندي 2-3 خيل دايما لسانهم بره، ماشي، أثناء البوكس، أثناء التشغيل، لدرجة إن الحصان بيصعب عليا ولسانه بيجف وهو شغال. يعني فكرت إن أنا فكرت في حاجة، بس بصراحة استحرمتها، انه يكون معايا ابرة كده وكل ما اشوفه اديله نغزة كده عشان خاطر يخاف، ماشي. بس ما قلت لا، خليني ادور وان شاء الله يمكن اقع على حاجة يعني. بس الحمد لله وقعت عليها. من ضمنها ايه بقى؟ يظهر اللسان، كل ده اثناء الشغل، يظهر اللسان. طيب، ايه تاني؟ دوران العين. جاتني فرس ريم الراشد، كانت دايما ابص لعيونها في الميدان، هي ما كانتش بتقف اي اوقات لما كانت تيجي تركبها. سالتها قالت لي هي على طول كده. دلوقتي اظنها الحمد لله رب العالمين بتقف، ما عندهاش مشكله. كانت انا دايما ببص يعني بشوف الخيل وطباعها ونفسياتها من عيونها. فكانت دايما ابص للفرسه، ففعلا الاقي عينها دايره، مش مركزه، مش قلقانه في حاجه، كانها خايفه حد يديها بنيه، حد يضربها شلوت، حد يديها كرباج كده. طيب، من ضمنها دوران العين. ايه تاني؟ يشد، يعني يقعد يشدشد كتير طول ما هو مركوب، يبدا ينتش. طيب، الحاجه التانيه طبعا ينتش ديت مش بس علشان خاطر غير مؤهل ذهنيا، لا، ممكن يكون غير مؤهل ذهنيا وايدك عامله يعني زي حديد يعني، فبرضه هيقعد يشد. طيب، يرفص، يقعد يضرب كتير، ماشي. يرجع ودانه لورا طول ما هو مركوب كده، يرجع ودانه لورا. حلو. حركه عصبيه من الذيل حتى في حاله الوقوف، ديله يفضل يعمل كده.
ماشي، حتى لما ايه، لما تقف. حلو. يظهر القلق والإجهاد والخوف، دايما قلقان وعصبي وخايف. تمام. التعرق الشديد، التعرق الشديد يا دوب انت تركب شوية وتلاقي حصانك صب عرق من كل حتة. ماشي. من ايه ده؟ اغلبه بيبقى خوف وقلق وتوتر وعصبية. ماشي. يبقى هنا بيقول لك ايه بقى؟ عد معايا كده بسرعة. لا يقف اثناء الركوب، لا يقبل المشي، يرمي رأسه، يطحن اسنانه، يضرب شفاه، يظهر اللسان، يدور بالعين، يشد ويرفص. ماشي. الأذنين للخلف 10. حركة عصبية من الذيل حتى في حالة الوقوف 11. يظهر القلق والإجهاد والخوف 12. التعرق الشديد 13. طيب تخيل كل ده علشان انت مش مؤهل حصانك ذهنيا. اكتر حاجة ازاي يعني، ازاي نأهل حصاننا ذهنيا؟ هم عايز ده كل حاجة عايزة شرح، كل واحدة عايزة شرح. بس انا هقول لكم حاجة، اكتر حد يأهل حصانك ذهنيا السايس الشاطر. طيب السايس الشاطر هو اللي بتشوف فيه طبع الحصان، انه هو اللي بيأكله ويشربه، وهو اللي بيهتم بيه، وهو اللي بيحسه. السايس الشاطر والله العظيم يقدر يخلي الحصان الفرعون بسة. ماشي. دي حاجة. الحاجة الثانية يعين عليه الفارس الذكي. طيب الأمين الحنون على الخيل، اللي بيعرف يقود الخيل بالعقل والحكمة، اللي يعرف يقود الخيل بالإحساس. كان زمان أو في الفترة اللي أنا رحت فيها بلجيكا، صح، في بعض الناس قالوا لي أنت إيه اللي خلاك رحت بلجيكا؟ إيه السبب الرئيسي اللي خلاك رحت بلجيكا؟ إن أنا كنت سايس خيلي. يعني لو أنا بس مش سايس ما كنتش رحت بلجيكا. لما رحت كان دايما المدرب يقول لي ما يكونش كل همك انك تقعد على ظهر الحصان، دي فروسية فاشلة. كل همك انك تركب على السرج مش هتعرف تعمل حاجة. خلي كل همك انك تركب جوه ذهن الحصان عشان تعرف تقوده بلين. طيب فدي كلمة علقت قوي في دماغي، انه ادخل جوه ذهن الحصان عشان تعرف تقود. تخليش الحصان يقعد طول الوقت عايز يهرب منك، عايز يهرب من الشغل، انا بس جالس اتحكم فيه بالعضلات والقوة. لا، هو القوة والعضلات عنده. تمام. ففي المرتبة الاولى حل المشاكل ديت انا ممكن باذن الله ابدا اقول لكم ايه حلها، بس خليني اقول لكم بالجملة كده: سايس شاطر، امين، محب للخيل، وفارس جدع وعارف انه ربنا استودعه الحصان ده، امين على الحصان، بيعرف يسيطر بالحكمة والعقل مش بالقوة والعنف. تمام. يبدأ يعالج مشاكل حصانه. أنا شخصيا والله بدون أي مبالغة أنا المشاكل دي بتتعالج معايا بكل هدوء، من غير ما أحمل لها هم، من غير ما أحط ليها خطة إن أنا أحل المشكلة ولا لأ. طيب بس بعرف حصاني انه انت في حمى ربنا، احنا كلنا في حمى ربنا، وانا عارف ان انت مسخر ليا وانت فوق راسي. لو انت شايلني فانت شايلني وانا حاطك فوق راسي. طيب بتتحل المشاكل بكل اريحيه. ودي كانت حاجه حبيت اقولها لكم كده في الطريق جت معانا. شكرا جزيلا، وان كنت استفدت فانشر الفيديو للناس عشان تعم الفائده، والدال على الخير كفاعله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.